مين يجيله فرصة يروح هوليوود ويفرط فيها دلوقتي علشان المبادئ والكرامة والكلام اللي شبه كده؟ في الوقت اللي احنا عايشين فيه ده هتلاقي ناس كتيرة تقولك دي فرصة مش بتيجي غير مرة واحدة في العمر، وناس تقولك لو رفضت هتكسب أهل بلدك والناس تحترمك أكتر. أحمد عز واحد من نجوم جيله اللي كلنا متفقين على كده، واسمه بس لما بيتحط في أي فيلم بيخليه ينجح. أحمد عز جاله فرصة عمره وفرط فيها عادي جدا علشان بس مبادئه، والفرصة دي إنه هيعمل فيلم سوبرمان الجديد في شركة دي سي، ورحب في البداية وقال زي ما أنا نجحت في الشرق الأوسط هنجح في العالم كله، وهخلي بلادي فخورة بيا كالعادة، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن. أحمد عز لما سمع إن في ممثلة إسرائيلية هتكون بطلة في الفيلم الجديد معاه رفض من قبل حتى ما يسمع الأجر الخرافي اللي هياخده، وحرفيا كان هيبقى ملياردير بين يوم وليلة، وقال الناس ممكن تقول عادي واروح امثل، دي فرصة عمري، لكن أحمد عز قال وطني في المقام الأول، ورفض بعد ما عرف بطلة الفيلم وإنها من الجيش الإسرائيلي وهتكون قدامه وهيعملوا مشاهد كتير جدا جنب بعض. أحمد فرط في فرصة عمره حرفيا اللي بتيجي مرة واحدة في العمر، وكل ده علشان فلسطين واللي بيحصل فيها دلوقتي، ومش عايز يكون نظرات الناس ليه وحشة أو تتقلب ضده، خصوصا إنه رمز وطني والناس بتفتخر بيه حرفيا، وده بعد أعمال كتير عملها تشجيعية للبلد ولإخواتنا في فلسطين. وعلى الجانب التاني شركة دي سي العالمية اللي كانت عايزة وجه جديد يلعب دور سوبرمان، بعد ما قررت إنها هتغير السياق بتاعها والنظرة المستقبلية ليها، عبرت عن حزنها بعد رفض أحمد عز البطولة في الفيلم، وقالت له خليك في بلدك انت غاوي فقر. أحمد عز مسكتش، راح شاري جزمة جديدة وطبع عليها شعار الشركة وتصور صورة وهو بيدوس عليها، وده دليل على وطنيته وحبه للبلد وإيمانه بالقضية الفلسطينية.